السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في لاشين يوتيوب هادية والفيديو الأولانية. je tiens à remercier quelques personnes اللي هما بوساوني باش نفتحها، سبيسيالمون قالوا لي لازم تفهمنا في التريدينغ في شان يوتيوب، حبوا يتعلموه. دونك قلت لهم مانيش راح نحكي غير على التريدينغ، راح نحكيو على لونتربرونيا اون جينيرال. اذا كاين دوطخ بيزنس اونلاين لازم نهضروا عليهم. ما تشوفوا هاد لا فيديو تكون عندكم اون تري بون كومبريونسيون على لي بوين اللي حنا نهضروا عليهم دوكا. راح نهضروا على ليستوار دو فوركس. ماذا بيا تجيبوا ورقه وستيلو ونبداو نحكيو على التاريخ تاع الفوركس هدايا. في ليستوار دو فوركس راح نحكيو كاسكو لو سيستيم دو تروك، يعني المقايضة شنو هي، بوركوا لو سيستيم دو تروك كان عشوائي، علاش كان عشوائي، من بعد واش جا سيستيم اللي جا مورا سيستيم دو كوموديتي انترميديير. من بعد نحكيو بوركوا لا كونفيرسيون اون بياس دو موني ولات حاجة مهمة. نحكيو كيفاش تخلقت لا موني اون بابي، ونحكيو سي كوا ça représente quoi les talons d'or. ونحكيو على سيستم دو بريتون وود، وشنو هو لو سيستم دو طو تشونج فلوطون. دونك كي تكونوا تشوفوا في هاد لا فيديو نيزيتي با ديرو بوز، تديو لي نوت، تعاودو توليو للور، وما تنسوش باللي كل واحد يافونسي بالريتم تاعو. نتكلوا على ربي ونبداو نحكيو على ليستوار تاع الفوركس. دونك كلش بدا بسكون ابل المقايضه، لو تروك. لي جون بكري يزيشونجي دي سيرفيس كونتر دي سيرفيس. تعطيلو البصل يعطيك طوماطيش، تعطيلو الثوم يعطيك اللحم، اكسيتيرا اكسيتيرا. السيستم هذا ساهل بصح لقى فيه بزاف مشاكل، باغ اكزومبل ترونسبور، رومبورسمون، ليكيتي تاع لي زيشونج. واحد يقولك لا فالور تاعي انا نعطيك ذهب انت تعطيني الملح، كانت خلوطه. اوكي في لافان السيستم هذا حبسوه وبدلوه بسيستم تاع كوموديتي انترميديير كيما قلت لكم. باغ اكزومبل نحكمو لافريك ولا شين والهند، كانوا يستعملوا واحد الكوكياج بلون هكذا جاي اوفال بلون، واسمو لو كوري، اسمه لو كوري، يتكتب هكذا، تحبوا تحوسوا عليه في جوجل لي كوريس. هادوما سيتي دي كوكياج كانوا يستعملوهم شغل دراهم. الجابون كانوا يستعملوا الروز اكسيتيرا اكسيتيرا. ومن بعد موراها جاونا لي بياس دو موني، شكون الاولين اللي استعملوهم؟ سي لي شينوا، هما الاولين اللي بداو يستعملوا في لي بياس دو موني. سيتي دي بياس دو موني فرابي، تما فيهم البوا تاعهم مغرافيي، وتكرياو 700 سنة قبل الميلاد، كرياوهم لي ترك. هنا تبدل لو شونج et ça a impacté le monde، ولاو كامل لي بيي تيستعملوا هاد السيستم pour participer في لي كوميرس اكستيريور. اوكي ومن بعد السيستم هذا لقاو فيه تانيك مشاكل. وشنو هما المشاكل تاع السيستم؟ سيتي لا كونترفاسون، البوا، لي بياس هذوما ايزيتي لورد اي دونجروز ا ترونسبورتي، كي تكون عندك لا كونتيتي اكسيتيرا اكسيتيرا. لقاو فيه شويه مشاكل. موراها جاتنا لا موني اون بابيي. شكون اللي كرياهم تانيك؟ سي لي شينوا، هما اللي كرياو لا موني اون بابيي. كي نقولوا موني اون بابي هذاك الوقت سيتي سو ريكونيسونس دو دات، كيما شفنا ترونسبور تاع لي بياس ils étaient trop encombrants. Donc فلاشين الغوفرنمون تاعهم il a autorisé les institutions privées باش يستوكيو لي بياس ويمدوا لهم دي سيرتيفيكا اون بابي، يعني ورقه هكذا يتاجروا بها.
ولات الحالة سهلة دونك الحالة ولات بلو سامبل ترونسبورتي لي بيي اون غروند كونتيتي ودير دي ترانزاكسيون بلو كونسيكونت. لو بابيي موني ما كانش مشهور حتى لي زاني 1600 وين لي انستيتيوشن بانكار sont créés pour stocker l'or. وقبل لا بروميير غير مونديال عندنا بزاف لي بي ولاو يمبريميو في الدراهم ولاو يمبريميو كتر من شحال عندهم الذهب اي سكي اونتريني لا ديفالياسيون تاع الدراهم ما ولاوش الدراهم يسواو باسكو راهم يمبريميو كتر من واش عندهم الذهب. من بعد كي الدراهم ما ولاتش عندها لا فالور الناس واش دير بها ما دير بها والو. دايوغ في الالمان ولات الناس تحرق دراهم باش تدفع دورون لا بروميير غير مونديال. اوكي من بعد موراها مور لا بروميير غير مونديال بزاف لي بيي سو سون راسامبلي وتفاهموا باش دراهمهم ils seront soutenus par l'or تما دراهمهم يولي عندهم ليكيفالون مع الذهب. بصح هنا تان كاين مشاكل وكاين دي زافونتاج ما يقدروش الترونسبور تاعو من البلاد للبلاد سي ريسكي سي دونجورو وكاين اون انيغاليتي دي شونج باسكو كاين بلدان برودكتور يكونوا عندهم لافونتاج على لي زامبورتاتور. اوكي اون باك لو سيستيم اون بعد لو سيستيم هذا تاع ايطالون دور حبسوه باسكو ولاو الناس يمبريميو بزاف دراهم كتر من لي ريزيرف دور pour financer leur projet militaire. Ok. En bac, avant la deuxième guerre mondiale, تلاقاو quelques pays تلاقاو باش يلقاو سيستم واحد اخر يساعدهم كامل. حبوا يلقاو سيستم يخليهم يمبريميو دراهم بصح يخليو لو طو تشونج فيكس. حبوا سيستم يعطيهم لو كونترول en même temps يغارديو لا فليكسيبيليتي. اوكي السيستم هذايا هادي صارت اكزاكت اون جويي 1944 وين تلاقات 44 بلاد تلاقاو 44 بلاد تلاقاو في بلاصه واسمها بروتون وود. السيستم تاع بروتون وود سماوه على بلاصه تلاقاو في بلاصه واسمها بروتون وود باش يلقاو سيستم يكون افونتاجو pour tous les pays qui participent au commerce extérieur. في هذاك الوقت امريكان هي اللي كانت عندها لا بلو غروند ريزيرف تاع الذهب. الدولار التماك الدولار هو اللي كيش نقولوا في هذاك الوقت اليو اس كان عندها الامريكان هي اللي كان عندها لا بلو غروند ريزيرف دور تسمى الدولار هو اللي تخيروه شغل كوم موني دو ريزيرف مونديال. واش معناتها كل بلاد تفيكسي دراهمها على الدولار والدولار يتفيكسا على الذهب. وفي هاد لا ريونيون دو تيب دانستيتيوسيون تكرياو. عندنا لا فامي خدمتو يسلف الدراهم للبلدان اللي محتاجين باش ما يمبريميوش الدراهم وعندنا لا بنك مونديال يسلفوا دراهم لي نوفو بيي اون فوا دو ديفلوبمون باش يخدموا لا ستركتور تاعهم وباش ما يمبريميوش تانيك بزاف دراهم. هاد السيستم كان ملاح بصح ما ساعدش الامريكان بوغ دو ريزون برينسيبال. سلفوا بزاف دراهم وبدا يخلص لهم الذهب خاطر بزاف بلدان يدومونديوه اون ايشانج دو لور موني. في 1971 donc في 1971 c'était la fin du système Bretton Woods. من هذاك النهار لي ديفيز ما ولاوش معتمدين على دوطخ ديفيز ولاو متعلقين بلو طو دو شونج فلوطون. جوسكا بريزون واش هضرنا نعاودو نديرو بتي ريكاب. هضرنا على لو سيستيم دو تروك مقايضه اكسيتيرا. اون باك هضرنا علاش لو سيستيم هدايا عشوائي. هضرنا على لو سيستيم دو كوموديتي انترميديير الروز والكوكياج. اون باك هضرنا على لا بوركوا لا كونفيرسيون اون بياس دو موني ولات عندها اهميه.
هضرنا كيفاش تخلقت لا موني اون بابي ليستوار تاعها. هضرنا كو ريبريزونتي لي تالون دور. ودوكا هضرنا على لو سيستيم تاع بريتون وود. اوكي نجوزو ليطاب اللي موراها اللي هي كو سينيفي لو سيستيم دو تو تشونج فلوتون. هي الاخرانيه كو سينيفي لو سيستيم دو تو تشونج فلوتون. كان عندهم un régime, le régime de taux de change flottant ne sont pas influencés par les gouvernements, mais par la Fed et par la demande sur le marché du Forex. Okay? Je m'explique. Comme la valeur de la monnaie est déterminée par l'offre et la demande, sa valeur peut librement. كاين بلدان يبارتيسيبيو في هذا الريجيم كيما امريكان كندا لونيون اوروبيان لي زونغلي. عندنا لاشين ما تبارتيسيبيش في هذا لو ريجيم بصح لا موني تاعها الي غاتاشي ان باليي دو ديفيز. هذا واش لازم نعرفو سور لو طو دو شونج فلوتون ا بوبري. فكره عامه يعني هضرنا على ليستوار تاع الفوركس اليوم، ماشي عفسه اللي لازمنا نعرفوها ولا فورماسيون ولا جوست سي بيان نعرفو هكذا الحكايه كيفاش بدات الضمان هذايا من تبدا من تدخلو اكسيتيرا اكسيتيرا. ان شاء الله كانت فيديو خفيفه. ان شاء الله لي فيديو كاع يجوزو هكذا خفاف. واذا كاين كشافسه ما فهمتوهاش ولا اكتبوها لي تحتها في لي كومونتير نعاودها في دوطخ فيديو. والسلام عليكم. لو تريدينغ نحكيو على لو تريدينغ. لا بروميير ايطاب نديرو دي بارتي. حتكون بارتي 1 حتكون بارتي 2 ما نعرفش نرسم ديزولي. حتكون بارتي 2 3 بالك اي 4. بالك ندير 4 فيديو طوال نحكي فيهم على لي باز تاع لو تريدينغ. عفسه حتعاون بزاف ناس